اه هذه من عاد هيثم، من عاد سامح، قال لي احلى ربيع ورغي واحلى صياده، قال لي احلى داخلية واحلى صياد، قال لك احلى صياد في كجدوبه، قال لي القناص قد قد واحلى قلوب، قال لك وان شاء الله، قال لك ان شاء الله فرحك العام الجاي نفرحوا معاك. قال لك يا ربيع راك انت هو نورت القلوب، قال لك في خاطرك، قال لي ريح، قال لي شبيب من هنا والحباب كاملين والرجاله يحيى جدو وسبور. قول وهابي وهابي وقلبي ميت وانا حي. ارجع هذه من عاد العياشي، قال لي سيد اخويا حمزة، قال لي يحيى غالي وماهر، قال لي فريد وفرحو، قال لي ناس باشا ويحيى عبدو الجدوبه، ها احلى عبدو، قال لي يحيى نجدوبه سبور، هذه رجع من عند عبدو نجدوبه، قال لي يحيى العياشي محد عليه، قال لي يحيى العياشي الرامون الطاولة زينة، قال لي ليكيب تاعو كاملة، قال لي يحيى بغدادي بن ابراهيم، قال لي صاحبي تاع الصح، قال لك الشركة، قال لك شركة صغيرة وسترها ربي. ها ولدي هذه عبدو، قال لي يحيى بغدادي الرمول، قال لك شركة صغيرة وسترها ربي، قال لي ديما بغدادي الرمول، هذه عبدو، قال لي وبغدادي وبغدادي الرمول، قال لي شركة صغيرة وسترها ربي. ها ولدي هذه عبدو ناجي دوبه، قال لي يحيى بغدادي الرمول، قال لك وشركه صغيرة وسترها ربي. هذه هاي 25 من عند عبدو، قال لي يحيى بغدادي الرمول، قال لك وشركه صغيرة وسترها ربي، قال لك شركة صغيرة وسترها ربي، قال لي بغدادي وبغدادي. ها ولدي قال لي فريد وفرحو والحباب كاملين. هذه زيادة من عند بغدادي، قال لي زيد 10، قال لي زاد مع عبدو، قال لي عبدو، قال لي والطاوله تاع العياشي وحبابه، قال لك شركة صغيرة سطرها ربي، قال لك يا فريد راك محروق يا فريد، قال لك شركة صغيرة سطرها ربي. هذه حمزة، حمزة قال لي زيد 5، قال لي بوي العياشي محمد علي، قال لي يحيى بوي العياشي، قال لي بوي العياشي وقص. ها ولدي هذه محمد علي، محمد علي، ها ولدي النقل قد قد، قال لي تحيا العرب له قرب، قال لك من عمره نهار لعمره 100، قال لي والطاوله تاعي كاملة، قال لي ويحيى الشريف، قال لي ويحيى فريد وفرحو، قال لك شاسر دوماندي بطلت المصيد بعطيل ومقرون، يا يقول تسلم دلعني يا يقول تسلم خليه مضيع، يما تتألم دلعني. ارجع ارجع هذه من عند ماهر، قال لي يا عمي العياشي، قال لي والمش، قال لي لا فامي طراوي والمكانو، قال لي يحيى فريد، قال لي صاحبي حمزة، قال لي البرنس، قال لي يمشي ديما للصباح، ويحيى ديما بوي العياشي، ويحيى محمد علي، قال لي كريم والحباب كاملين. هذه العياشي قال لي زيد 20، قال لي يحيى عبدو، قال لي وبغدادي، قال لي شركة صغيرة اللي صدرها ربي، قال لي وفريد وفرحو، قال لي الحباب كاملين. ها حمزة، حمزة قال لي ديما بين العياشي، هذه عبدو نشدوبه، قال لي زاد العياشي، قال لي ليكي كل، قال لي وبغدادي الشركة صغيرة اللي صدرها ربي. ها ولدي قال لي ديما بغدادي. هذه شربوع. قال لي كريم وعصام، قال لي يحيى الغريبي عصام، قال لي وضاوي، قال لي تعصرية، قال لي حمادي، قال لك ما نبيعش المقرن وما نبطلش المصيد، قال لك للموت. ويا لالا شالوني ناني وقلبي في شاشي تصب العبد الواجد ومجاني وصح الداهن ومرقدة وصح قد الداهن وخلاني في الساحة نوم. ارجع. بطلت المصيد بعد المقرون، يا يقول تسلم بالعينية، يا يقول تسلم خليل الضيع، يبقى تتعلم حنانية. ارجع ارجع، هذه ناس باشا يا ولدي، هاي من عند ناس باشا. قال لي فريد وفرحو، قال لي فريد وفرحو، قال لك شركة صغيرة وربي يبقي عليها ستر. قال لي في خطر العياشي، قال لي والطاولة تاعو. قال لك الأغنية هذه ويحيى جندوبة سبورتيم ويحيى الصيادة. بطلت المصيد بعد المقرون، يا يكون تسلم باللعنية، يا يكون تسلم خليل وضيع، يبقى تتعلم حنانية. يا من شعلوني رانية وقلبي في جالسي تسهر العبد الواجد ومجاني وصح الداهن ومرقد وصح قد الداهن ومخلني في الساحة نهوم. هيا حشرة في العظم الصباح. قال لي يحيى فريد وفرحه، قال لي وخيو الشريف، قال لي يريدون يفرح بها وربي يهنيه. ها ولدي من عند انور وناس باشا. قال لك يا حمارك محروق. هاي من عند انور اللي عليه الساعة السمانه اللي فاتت. قال لك يا انورك محروق. قال لي يحيى راس بالونس. قال لك يا حمارك محروق. قال لك تقطع طه بطنك محروق. هاي 10 من عند انور. قال لك يا حمار. قال لك من عند المولدي وانور وفريد. قال لي مولدي ومنوش. قال لي فوزي. قال لك يا حمارك محروق. قال لي ناس باشا. قال لك بصح حمر حمر. هذه من عند ناس باشا، من عند كريم وناس باشا. قال لك ما دام العياشي حي يا حي. ها ولي هذه من عند ماهر. قال لي يحيى المش. قال لي يحيى ناس قطر. قال لي يحيى المش وحده للصباح. قال لك ما مع حد. قال لك للصباح. ها محمود انور انور من عند انور. هاي كريم تاع باشا. قال لك هو في خاطركم الجاية تاعك العزيزة. قال لك اما حما. قال لك شي حمارك محروق ولا حمر. قال لك تطلع ولا طافك محروق. كريم وناس باشا. قال لي انور وانور وانور. قال لي والناجي ويحيى الناجي. قال لي وفريد. ها ولدي ها فريد. هذه مع دود الغوينية. قال لي وليد وشكري. قال لي ويعيش ناس الحمام. قال لي وعمل بالحورية. قال لك ونص الصباح. هيا هذه رجع من عند الناشي. قال لي يحيى ناس باشا. قال لي يحيى نشد مسبوط. قال لي فريد وفرحو. قال لي وخالته وليدو اللي فرح بيه. ها ميسي راحت راحت راحت. ها ميسي ها يحيى ميسي ديما، يحيى ناس خيري ويحيى ناس ديما. هذه العياشي. العياشي. العياشي، قال لي زادوا مع الناس باشا، قال لي يحيى الجندوبة. ها ميسي راحت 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 اللي نبغيها راحت، فلوس ميسي راح. راحت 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 وفلوس ميسي راحت، راحت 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 يا وجهها بتولي. يا ميسي يحيى نحو الغيبي يا ريتي فاش كاملة هذه. هذه جا هذه من عند فريد، قال لكم يا خوتي كل واحد يقعد في الطاولة تاعو، كل واحد يشيد في طاولته. قال لكم واش تحوا في طاولتكم والعرس راهو تاعكم. هذه من عند حمزة، هاي 5 من 10. قال لي يحيى عمر، قال لي مطهر، ويحيى فادي، قال لي يحيى فريد وفرحوا، قال لي هشام وطاولة زينة، قال لي يحيى بين عياشي، قال لي بين عياشي، ويحيى بين عياشي، وديما بين عياشي، قال لي وحده. هيا من صغري صيادة بطلت المصيد بعد المقرون، يا يقول تسلم دلاليا، يا يقول تسلم خلي المضيع يوم ما تتعلم حدانية. واه محمود واه. هذه العبد الملك بالحفناوي، ها فندي قال لك من عاد هدى الحفناوي الرب ولدينا حوالي. هيا سلام ويحيى الرجالة ديما، قال لي يحيى وهاب. وعندك شو صدوماندي حرك اللي جوجل له. هيا ها جاي ويحيى فؤاد وفؤاد، ها فؤاد قال لك عندك شو صدوماندي اسعد، قال لك عندك شو صدوماندي حرك اللي جوجل له. بطلت المصيد بعد المقرون، يا يكون تسلم حنانية، يا يكون تسلم خليل الضيع، يا ما تتعلم حنانية. هذه من عند محرز، من عند محرز وترشيد، قال لي يحيى حمزة وليد، قال لك يا حمزة، قال لك عشقت بنت الجاية، قال لك وحب الغرام فضايح. هاي حمزة، قال لي حمزة والمنشي، هاي ابو عباد، قال لك عشقت بنت الجاية. ها فؤاد حامي شكو ود الحمام، قال لي يحيى خلي محرز، قال لي يحيى مروان الروج، قال لك شركة المقاولات، قال لي وليد ود.